عليكم، مرحبا بكم في قناتي، قناة سيما ستايل بحال ديما معكم أسماء. إذا اليوم غادي نشوفوا الدرس الرابع اللي غيكون هو عبارة على بينوار بالصدايف. الوغ باش نرسموا الباترون ديال هاد البينوار. إذا بحال ديما غنحتاجو 4 ديال القياسات أساسية زائد القياس اللي تنحتاجو في لي مونش، الوغ 5 د القياسات أساسية. بالنسبة ليا طول الكتفين غادي نستعمل 38، ربع دورة الصدر اللي حنا تناخدو دورة الصدر وتنزيدو لها 10 ونقسموها على 4، يعني عندي 25 سنتيم. الطول الكلي 130 سنتيم، طول الأكمام أو لي مونش 56 سنتيم. وبالنسبة للعرض اللي تنستعملو في طول الأكمام اللي هو ربع دورة الصدر، في 2 - 6، يعني 25 في 2، النتيجة نقصو منها 6 تعطينا 44 سنتيم. إذا بالنسبة لثلاثة ديال المسافات الأخرى اللي تنحسبوها اللي هي ضرورية أيضا، أ بي أ دي و بي سي. إذا بالنسبة لأ بي دائما تنذكركم هو الربع زائد 1، يعني إلا خديت الربع 25 زدت ليه 1 تعطيني 26 سنتيم. أ دي هو طول الكتفين مقسوم على 2 - 1، يعني 38 مقسومة على 2 ونزيدو لها 1 غادي تعطينا 20 سنتيم. بالنسبة لبي سي فهي فقط ربع دورة الصدر، إذا 25. بالنسبة للمتراج، يعني شحال خاصنا في التوب بالنسبة لهاد البنوار، فهو الطول ديال كل سيدة. أنا بالنسبة لي الطول ديالي هو 130 زائد الطول ديال الأكمام اللي بغات 56 زائد 4 سنتيم. قلنا الربعة الأولى هي العطفة اللي تنزيدو للأكمام، والربعة الثانية هي العطفة أو لوغلي اللي تنزيدو للطول. إذا الربعة الأولى ديال الطول والربعة الثانية ديال الأكمام. إذا إلا حسبت هادشي كامل غنلقى 194 سنتيم، بالتقريب 200 سنتيم. يعني في المتراج بالنسبة لهاد البينوار غادي يخصني 2 متر، 2 متر. اذا ندوزو للباترون ديالنا بلا ما نطول عليكم. اذا بالنسبه للباترون ديالنا انا بحال ديما رسمت التوب ديالي. علاش غادي نخدم التوب على 2؟ اذا دائما العرض 75 سنتيم والطول 130 سنتيم زائد 4 ديال لوغلي. انا غنزيدها الان. إذا هنايا الطول الكلي هو 130 زائد 4. إذا بالنسبة دائما نبداو بالظهر. إذا غادي نرسم دورة العنق من جهة الظهر. إذا 8 سنتيم على 2. نرسم القوس ديالي. نرسم المسافة أ دي اللي هي قلنا 20 سنتيم. هذه النقطة أ دي، ونرسم المسافة أ بي. إذا بالنسبة لأ دي قلنا هي 20 سنتيم، أ بي 26. إذا غندير أ بي 26. بنفس الطريقة ديال الباترون دو باز. داكشي علاش بدينا به لأنه هو الأساس. غادي نهبط حتى للأسفل ونرسم المسافة بي سي اللي هي ربع دورة الصدر 25. إذا الآن غنرسم، نهبط مع النقطة دي بخطوط متقطعة بحال دائما. نهبط الكتاف ب3 سنتيم. نرسم الكتفين ديالي.
المسافة اللي بقات غادي نقسمها على جوج، اذا عندي 22 النصف ديالها هي 11 وندخل بواحد. قلت الجزء الاول تنرسموه بالمسطره والجزء الثاني تنرسموه عباره عن قوس. اذا الان البينوار ديالنا غادي يكون ايفازي واحد شي شويه. الوغ غادي نجي للنقطه سي وغادي نهبط ب 12 سنتيم. اذا هنا 12 سنتيم وغادي ندخل بجوج. هنا دخلت ب 2 سنتيم. غادي نجمع هاد النقطه مع السي وغادي نحبس حتى نرسم الجزء الامامي باش غادي نحدد المسافه اللي غتبقى لي هنايا ما بين الخلف وما بين الظهر وما بين الامام. المسافه اللي غتشيط لي هنايا هي اللي غادي نقسمها باش نعرف شحال غادي يجيني في ليفازمون. اذا دائما هذه جهه مسدوده لان الظهر خصو يكون مسدود، وهنا عندي جهه مفتوحه. ولكن قبل ما نكتبها غادي نحاول انني نرسم الباترون ديال الامام. اذا اول شيء قبل ما نرسم في الامام هذا الظهر، ودائما الثوب على جوج. اذا بالنسبه للبينوار قبل ما نرسم دوره العنق باش تنبداو ديما، اذا غادي نخلي بلاصه الصدايف. اذا اول شيء غادي نخلي 4 سنتيم. هنا عندي خليت واحد الجزء ديال 4 سنتيم وغادي نهبط به حتى الاسفل. ثم 2 سنتيم مكان ديال الصدايف ولا الازرار، وغادي نهبط حتى الاسفل. عاد غادي نبدا نرسم الامام ديالي بالطريقه الاعتياديه للمولفين. اذا عندي 8، هنايا عندي 8 على 8. نرسم الدورة ديالي. دورة العنق من الأمام. نرسم المسافة، هذه هي النقطة أ، ماشي هذه هي النقطة أ، وإنما النقطة أ ديالي هي هذه، هي منين بديت الرسم ديالي بالأمام أ. نرسم أ دي 20 سنتيم، أ بي 26 سنتيم. كنرسم من أ 26، نهبط النقطة ب حتى الأسفل، نرسم في نفس الوقت بي سي 25. نجمع النقيطات ديالي، نهبط النقطة دي بخطوط متقطعة، نرسم نهبط ب3 سنتيم ديال الكتف ونجمع الكتف ديالي. دائما المسافة اللي بقات تنقسمها على جوج، 22 على جوج هي 11. في الظهر كندخلو ب1 سنتيم وفي الامام تندخلو ب2 سنتيم. هنا جوج وهنا واحد. الجزء الاول بحال ديما تنرسموه بالمسطره، والجزء الثاني تنحاول نرسمه على شكل قوس.
اذا نفس الشيء دابا غنكمل لي فازمون ابخي نرجع نصايب البلاصه الخاصه بالصدايف. اذا غادي نهبط كيهبط في الخلف ب 12 سنتيم حتى في الامام غادي نهبط من النقطه سي ب 12 سنتيم. عندي حتى هنا 12 سنتيم. اذا في الظهر دخلت بجوج سنتيم حتى في الامام غادي ندخل بجوج سنتيم. نجمع النقطه سي مع النقطه ديالي. اذا الان غادي نمشي للاسفل. هاد ليسباس اللي بقى لي هنا في الاسفل غادي نعبرو نقسمو على جوج. اذا هنا جاتني 14 سنتيم الا قسمتها غتجيني 7، يعني هذا النص قد هاد الجهه قد الجهه الاخرى. اذا هاد النصف هو اللي غنجمع به نقطتين ديالي باش يعطيني لي فازمون ديالي في البينوار. نقسم حتى في اخر جزء لانني غادي نصيل باخر جزء. الجزء اللي زدناه هنايا 4 سنتيم ديال لوغلي او العطفه. اذا من الافضل انني نزيد نقسم هنايا. اذا نربط هاد النقطه هنا بهذه ونفس الشيء نفس النقطه بالجهه الاخرى د الامام. اذا هذا الامام ودائما الثوب على جوج. الان غادي نمشيو نكملو الجهه ديال الصدايف ولا الازرار. اذا غادي نجي لهنا النقطه الاولى كاع فين بديت وغادي نهبط ب6 سنتيم. هنا 6 سنتيم من هذا الراس حتى لهاد النقطه. اذا من هنا غادي نحاول انني نقوس هاد المسافه ونربطها بهاد الهبطه اللي هبطنا هنا ب8. علاش؟ باش ملي نطوي هذا الجهه الاخرى تجي هاد الجهه منطبقه يعني مطابقه. غادي نغير نصحو شويه. فقط وهكذا غادي نكون ساليت. ولكن نزيدو الازرار. غنجي لهنايا لهاد لاسباس اللي خليت هنايا اللي هبطت ب2 سنتيم. غادي نحاول نجي للوسط ديالو ونهبط ب8 سنتيم. 8 سنتيم. اذا هنا غتكون المكان ديال الصدفه الاولى ولا الزر الاول. اذا ما بين كل صدفه وصدفه عندي 8 سنتيم. ثانيه هنا عندي الصدفه الثالثه 4 كملت الاسفل فقط. نحيد هذه باش ما يجيش كله صدايف. نخلي واحد شويه د الفتحه. اذا هكذا غنكون ساليت الظهر ديالي يعني ما كاينش شي حاجه جديده في الظهر من غير هاد لي فازمون الصغير اللي درنا هنايا. ونفس الشيء بالنسبه للامام. الامام عادي زدنا لي فازمون وزدنا المكان ديال الازرار هاد 4 سنتيم وهاد 2 سنتيم. اذا الان بقى لي قبل ما ندوز لي مونش هنا جهه مفتوحه.
إذا هذه جهة مفتوحة. الآن غادي ندوز باش ندير الأكمام. إذا غادي نحتاج واحد الجزء ديال الورق. عندنا غنحتاج جوج القياسات. الطول ديال لي مونش 56 سنتيم، والعرض اللي حنا ضروري نحسبوه اللي هو ربع دورة الصدر في جوج ناقص 6 اللي هو 44. إذا غنحتاج القياس 56 سنتيم و 44 سنتيم. إذا غادي ناخد الورقة ديالي وغادي نرسم مستطيل اللي غادي يكون العرض ديالو هو هاد بوتيتيل 44 سنتيم على الطول ديال الأكمام 56 سنتيم بلس 4 ديال العطفة، إذا 60 باش نزيدها مباشرة. إذا عندي هنايا 56 سنتيم على العرض 44 سنتيم. غادي نرسم الربعة اللي تنزيدو في الأسفل. إذا هي هذه جاية نيشان مع الخط ديالي. إذا هنا عندي 4 سنتيم اللي تنزيدو. إذا الآن بنفس الطريقة غادي نقسم العرض على جوج. إذا 44 على جوج هي 22. نهبط بها بخطوط متقطعة الأسفل. نهبط ب13 سنتيم. بالنسبة للصغار تنهبطو غير ب10 سنتيم، وبالنسبة للكبار تنهبطو ب13 سنتيم. إذا هنا 13 باش يجيني الخط ديالي مقاد في الثوب كنحسب 13 حتى من هنا و13 من هنا. انا دابا حيت نرسم في الورقه جاي ساهل. اذا غادي نجمع هاد النقطتين من هنا ومن الجهه الاخرى نحصل على مثلث. ناخذ نفس المسافه ونقسمها على 4. اذا انا هنايا عندي 20. اذا النص عندي 25. إذا النص ديال 25 هو 12.5، والنص ديال 12.5 هو 6.25. إذا ندير أنا 6. نفس الشيء 25 12.5، وهنا غندير غير 6 لأن 25 صغيرة بزاف ما غاديش تبان، وهنا 6. إذا هنا غنطلع بنص سنتيم. انا كنطلع بسنتيم باش يبان في الرسم، ولكن في الحقيقه في الثوب كنطلعوا بنص سنتيم وتنهبطوا بنص سنتيم. اذا هنا 0.5 وهنا 0.5. ونحاول نرسم قوس لداخل قوس لبرا. نفس الشيء من الجهه الاخرى. قوس الأعلى قوس الأسفل. الآن غادي نهبط لدورة اليد أو المعصم. إذا ناخد القياس اللي بغيت، سينو تنستعملوا واحد القاعدة اللي هي ربع دورة الصدر مقسوم على جوج. إذا نحاول نكتبها باش تبان مزيان. تور دو مونش ربع دورة الصدر مقسومة على جوج. انا عندي الربع ديالي هو كي كتشوفوا 25 سنتيم. الى قسمتها على جوج غتعطيني 12 اونص. اذا غادي ندير هنايا 12 ونص، ولتحت تنزيدو واحد يعني 13 اونص. 12 اونص من الجهة الاخرى، 13 اونص في الاسفل، ونربط النقط ديالي. إذا هنا عندي 12 ونص
وهنا 13 اونص. اذا هكذا غنكون ساليت لي مونش ديالي، غادي نقطعهم. غادي نزيدهم مع الباترون ديال الظهر والامام. اذا هادو الاكمام والثوب دائما على جوج. اذا قبل ما ندوز للكروكي الصغير غادي نحاول ندوز بالفتخ على الجهه اللي غادي نقطع. اذا هذا هو الظهر ديالي، وهذا الامام ديالي، وهادو لي مونش. نلصق الباترون ديال لي مونش ديالي هنا. باش يبقى الضرس ديالي مجموع في بلاصه واحده. اذا سالينا الباترون دو باز ديال البينوار ديالنا، عندنا الباترون دو باز ديال الظهر، الباترون ديال الامام، وعندنا لي مونش. الان غادي ندوزو باش نجمعوا البياسه ديالنا باش يبقى لينا الموديل ديالنا باين بالورق. وابخي غادي ندوزو نفصلوه في الثوب ونخيطوه مجموعين. اذا هنايا عندي قطعه ديال الورق اللي غادي نستعملو كانه ثوب قبل ما نفصلو في الثوب الحقيقي. اذا هنايا القطعه ديالي ديال الورق راه فيها 150 سنتيم بحال القطعه الحقيقيه، لان قلنا هنايا في المتراج بانه باش نصايب بحال هاد البينوار خاصني 2 متر، اذا 2 متر. اذا عندي دائما في العرض تيكون عندي 150 سنتيم. كي تشوفوا هنايا عندي 150 سنتيم على الطول 200 سنتيم، يعني 2 متر. عندي حد هنا 50 سنتيم، وإلا زدت هنايا في الاسفل اذا 50 سنتيم اخرى يعني 200 سنتيم. اذا بحال هكا تكون قطعه الثوب ديالي. اذا غادي ناخذها على العرض، نطوي 150 سنتيم، نطوي القطعه ديالي على 2 باش تعطيني في العرض 75 سنتيم على 2 متر. اذا كي كتشوفوا راها قد الباترون ديالي اللي عندي هنا، المستطيل اللي عندي في الدفتر ديالي. اذا اول حاجه غادي نبداو بالظهر، ولكن ما غاديش نرسم على هذا الوجه ديال الثوب، وانما نرسم على الخلف. اذا نفس لي زيتاب عندي 8 اد 20
و أ بي 26. تمنية على جوج. نرسم دورة العنق ديالي. عندي بي سي 25. نرسم الطول ديالي 130 زائد 4 إذا 134. غادي نرسمها حتى من الجهة الأخرى باش يجيني الخط ديالي قاد. غادي نحاول نحيد هذا. إذا 130 زائد 4 134. نجمع النقيطات ديالي هنا في الأسفل. هذا الاسباس اللي بقى لي في الاسفل هو اللي غادي نخدم به لي مونش. اذا نرجع للاعلى. حسبت ا بي هنايا 26. اذا حسبت هنا في الاعلى ا بي ا دي درت 8 على جوج، ا دي 20، ا بي 26. حسبت الطول الكلي 134. غادي نجي لهنا ونرسم نفس القياس د ا بي اللي هو 26 باش ما يجينيش هاد الهبطه مع النقطه بي ما تجينيش عوجه. في الورقه تجي سهله لان عندنا الخطوط ديال الدفتر، ولكن في الثوب الا ما درتش هاد الطريقه اكيد غادي يجيني عوج. غنهبط ببي سي 25 وعلمتها من الجهه الاخرى هنا 25. نجمع النقط ديالي. ا دي هنايا عندنا 20 اذا حتى هنا غندير 20. نجمعهم بخطوط متقطعة. نهبط ب3. نجمع الكتفين. لاسباس اللي بقى نقسمو على جوج. 22 اذا 11. بما انه الظهر ندخل بواحد. غادي نهبط ب12 باش ندير لي فازمون ديالي وندخل بجوج. نرسم الجزء الاول. ما غاديش نزرب وندير السبعه ديالي هنا اللي حصلنا عليها في الباترون هنايا، وانما حتى نرسم الظهر سليس الظهر، نرسم الامام، نشوف لاسباس اللي بقى لي هنا عاد نقسمه في النص. اذا غادي نمشي للامام. غادي نخلي 4 سنتيم باش بدينا، وغنخلي 2 سنتيم الاخرى. اذا 6 سنتيم من الفوق و6 سنتيم من التحت. 4 على جوج. نجمع النقيطات ديالي. هنا 4 وهنايا جوج. عاد نبدا الرسم ديالي بالطريقه العاديه. اذا عندي 8 على 8. نرسم دورة العنق. مسافة ا دي 20. المسافة ا بي 26. تنبدا من هنا ماشي من القنت، من هنا. خليو المكان ديال السطيف ما تقيسوهمش. اذا غنجي نفس الشيء الاسفل. غادي نحسب 26 مسافة ا بي. نجمع النقيطات ديالي. نحسب بي سي 25. ا دي 20. خطوط متقطعة. نهبط ب3 سنتيم. نجمع الكتف ديالي من الامام.
دائما المسافة اللي بقات نقسمها على 22، اذا 11. قلنا الظهر تندخلو بواحد، الامام تندخلو بجوج، اذا نفس القاعده. في الاول غتجيكم شويه صعيبه، مي ابخي صافي غادي تولي القياسات تيوليو محسوبين. ليفازمون ديالي غنهبط ب 12 وندخل بجوج. الان غنهبط ليسباس اللي بقى لي هنا في الوسط، عندي 16 نقسمها على جوج تعطيني 8، ونجمع النقيطات ديالي باش يعطيوني لي فازمون ديالي. غادي نرجع لهنايا للقنت وغادي نخلي نهبط ب6 سنتيم ونرسم القوس ديالي. اذا غادي نبدا في التقطيع، نقطع هذا الجزء كامل، نحيد الظهر. دائما ملي نكون تنقطع القطعه في الثوب ماشي هي القطعه في الورقه. ملي تنقطع في الثوب ديما تنخلي الثوب فوق الطبله ولا الاسباس اللي تنقطع عليه. ما تنهش الثوب بيدي هكذا، وانما تيبقى في محطوط. ملي نوصل لهنايا لهاد القناه نحاول انني نقوس الدوره، ما نجيبهاش بوانتي. وكي قلت لكم ملي نكون كنقطع الثوب دائما نخلي واحد سنتيم حتى سنتيم ونص. اذا هذا الظهر ديالنا. نقطع الان الامام. بما اننا حيدنا الظهر، اذا كي تشوفوا دابا الجزئين الاماميين ما راسينش، اذا نقدر نثبتهم ببانغلا قبل ما نقطع. نجيب بانغلا ونرجع معكم. اذا غادي نثبتهم بلي زيبانغل باش نقطع وانا مرتاح. نقطع كتفين، المونش، لي فازمون، اما بالنسبه لهذا الجزء هذا فانا بالنسبه لهذا الجزء هنا باش يجيني مفيني مزيان، الافضل انني نطوي ديك 6 سنتيم ماشي في الربعه ماشي في الجوج، وانما نجمعهم بجوج من البدايه ديال الباترون الامام. نطويهم بحال هكا لتحت اولا الفوق، الافضل لتحت باش يبقى ليا باين الخط ديالي، نعرف فين غادي نقطع عاد نقطع. يعني كي قلت لكم الثوب ماشي هو في الورقه، باش تجي هذيك التقويصه مفينيه مزيان. اذا شفتوا الفرق، انا رسمت هنا، ولكن فاش قطعت بالمقص جاني الجزء الفوق. اذا شوفوا شحال ديال الفرق، باش ملي نطوي هذا الجزء هذا هكذا غادي يجي مفيني مع الامام. اذا هذا الجزء الخاص بالصدايف، اذا خاصنا نطويو غير الجزء ديال 4 سنتيم.
لان هاد الجزء هذا عفوا غادي يبقى خاص بالصدايف. اذا هاد 2 سنتيم اللي خلينا هنايا غادي تبقى خاصة بالصدايف. اذا غادي نطوي على 4 سنتيم عاد نقطع بحال هكا بحال هكا. القوس ديالي كان صحيح، ولكن هذه كتبقى افضل طريقه باش يجيني البنوار ديالي مفيني من هنايا، ما يجينيش تشوب ناقص ولا شايط. اذا غادي نحيد هادو هذا هو البنوار ديالي. هنا غادي نعلم البلاصه ديال بدايه الصدايف لانه مرسومش عندي من الجهه الاخرى الاسفل حتى هو تله باش نعرف البلاصه فين غادي نطوي. اذا نطويو غير 4 سنتيم وغادي نخليو 2 بلاصه الصدايف. غادي نطويو 4 سنتيم الاسفل ديال اللوغلي، الجزء الثاني حتى هو غنطويو هاد 4 سنتيم. و4 ديال الاسفل. الظهر ايضا غنطويو 4 سنتيم ديال الاسفل. اذا هنا غنكون ساليت الباترون ديال الظهر. الباترون ديال الامام. وهنا غادي تجي 2 سنتيم فوق 2 سنتيم الاخرى ديال الصدايف. اذا نبقى لي نصايب لي مونش ونرجع معكم. اذا انا هنا بالنسبه لي مونش هذا هو الطريف اللي كان بقى لينا الخاص بلي مونش. اذا غادي نحاول نغير الورق هاي باش يبان الشكل مختلف شي شويه. غادي نستعمل هذا اللون عوض هذا. اذا انا غادي نقطع قد هذا الطرف هذا غير باش نغير اللون فقط. نقطع قد هذا الطرف هذا في اللون الجديد ونعاود نرجع معكم. اذا انا هنايا كي تشوفوا قد هذا. اذا فقط بغيت نغير هذا اللون باش يجيو الاكمام مختلفين شي شويه ويجي حتى الموديل ديالو زوين. اذا غناخذ لي مونش ديالي غادي نطوي هنا مطويين على 2. اذا غناخذ الداخل ديما تنرسمو على الداخل ديال الثوب باش ما تنوسخوش الواجهه ديالو. ملي نكونوا تنطراسيو غادي نعاود نطويه باش نرسم غير النص ونختصر الوقت، لان هذه هي الطريقه اللي تستعمل حتى في الثوب. اذا غادي نجي لهنا عندي هنايا العرض 44. اذا انا غندير 22 غنرسم غير هذا الجزء 22 على 60 56 زائد 4 ومونسيوني حتى 4 في نفس الوقت. شحال قلنا 60
و4. غادي نهبط ب13. نقسم هاد المسافة في النص، نعاود نقسمها على 4 يساوي 20، اذا 12.5. 6 نطلع بنصف نهبط ندخل بنصف سنتيم ونطلع بنصف سنتيم. عندي هنايا 12.5 و 13.5. نرسم الجزء الاول والجزء الثاني. اذا دابا غادي ندوز باش نقطع الاكمام ديالي. اذا كي تشوفوا ساليت الاكمام ديالي، هادو الاكمام الاماميه، الكم الايمن والاخر الكم الايسر. اذا غادي نجمع الموديل ديالي. غادي نلصق 4 سنتيم، ربعة سنتيم الثانية حتى هي نلصقها. غادي نجمع الاكمام ديالي في على جوج باش يبقاو مجموعين مزيان. اذا هذا الكم الاول، الكم الثاني، وبقى لي الان نجمع البياسه ديالي كلها. غنبدا بتلصاق الاكمام. ودابا غادي نجمع الامام مع الظهر والاكمام. اذا نلصق الكتاف هما الاولين والجوانب. نلصق 4 سنتيم اللي عندي في الاسفل، 4 سنتيم اللي عندي في الامام، ونكمل الجوانب. نفس الشيء الجزء الثاني. كتفين، الجوانب ديالي، و4 سنتيم للأسفل. صافي دابا مبقى ليا الا نلصق الموديل ديالي.
حدا الباترون ديالو. اذا هذا هو البنوار ديالنا، شوفوا مزيان. اذا هذا هو البنوار ديالنا، كما تشوفوا هنايا 2 سنتيم ديال كل جهه جايه فوق 2 سنتيم ديال الاخرى، يعني المكان الخاص هنا فين غادي نديرو الصدايف. غنديرهم بفوتر باش يجيو باينين. اذا هذا هو الشكل النهائي ديال الكروكي الصغير ديالنا. غادي نحاول نلصقو حدا الموديل ديالي باش يجي باين، يعني بهذه الطريقه حتى ملي تكوني تقلبي على شي موديل يقدر ما يبانلكش في الباترون ديالو، ولكن يبان لك في الكروكي الصغير. اذا انا باش ما نغطيش هذاك الجزء غادي نلصقو من الاسفل فقط باش نقدر نشوف القياسات ديالي ونرجع ليهم فوق ما بغيتهم. ونجمع اليدين واحد شويه د لاكول. فقط. اذا انا نوريكم الشكل النهائي ديال البنوار في الثوب، لانه كان اول بياسه خيط في لاكول ديالي. نوريكم كيفاش تيجي. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الكول اللي تيستعمل بزاف في البنوارات، تيتسمى كول ماو. غادي نديرو الدرس ديالو باش نجيب البياسه مفينيه مزيان. اذا غنديرو الدرس ديال كول ماو، عاد غادي نخيطو البنوار وكول ماو او ميم طون، يعني نجمعو الدرس الرابع والخامس في كروكي واحد. سينو نقدروا نديرو البنوار هو الاول، ولكن ما غاديش يتفينا مزيان في الكول، لان خاصنا ضروري نفينيو الكول عاد باش نكملو البياسه كامله باش تجي مفينيه مزيان. اذا انا تنفضل انني ندير الدرس ديال كول ماو عاد باش نفصلو البنوار ونفصلو كول ماو او ميم طون، نجمعو البياسه وتجي مفينيه مزيان. اذا نخلي لكم الصور ديال البنوار، الصوره ديال البنوار اللي صايبت انا في ليكول. و بحال ديما اللي ما فهمت شي حاجه ولا عندها شي سؤال تخليه ليا وتكتبوا ليا في التعليقات. يعني بلا ما نطول عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلامه.